معقول أن اليابان ما تكون هي الرائدة في مجال التقنية بالذات لما نتكلم على السيارات؟ لا، ويجيك موظف من شركة أبل ويسوي فيهم حركة مرة سيئة ويطلع هو مصدر لتسريبات كثيرة عن الأجهزة والبرامج وأيضا التقنيات الجاية من شركة أبل. وبالتأكيد بتكلم عن هواوي والشاومي، مين فيهم اللي صاير بالفعل كرته قوي في أمريكا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها بشيء جدا غريب، ورفع قضية من شركة أبل على أحد موظفينها السابقين، وأبل بصراحة من البداية معاهم كل الحق. تبوني أعطيكم حجة بالفعل صحيحة؟ الموظف هذا اشتغل معاهم حوالي 11 سنة، فكمل ال10 سنوات، فبالتالي يسمى في مصطلحهم عندهم في أمريكا فيترن. نكمل معاهم مدة جدا طويلة من عام 2008 إلى الحين، وخاض معاهم أشياء جدا كثيرة، وكان مسؤول عن تصميمات في مجال الحاسبات عند أبل. ولكن الشيء اللي سواه هذا الشخص من تاريخ 2019 انه كان يساند في تسريب بعض المعلومات للتصاميم والمنتجات القادمة، منها مشروع كان اسمه أبل إكس لأحد الجهات الإعلامية. هدفه من هذا التسريب انه يكسب الود حق الجهة الإعلامية هذه، والامر اللي يمكن يسانده في اطلاق مشروعه الخاص اول ما يطلع من شركة ابل. سايمون لانكستر، واسمه تم اعلانه بشكل رسمي، بل تم نشر كامل ملف القضية المرفوعة عليه بشكل رسمي من قبل الجهات المعنية، والقضية من شركة ابل عليه. الموظف ما فقط هرب معلومات، بل انه ايضا حتى لما قدم استقالته، الفترة اللي ما بين تقديم الاستقالة وترك الشركة بنوفمبر عام 2019 حضر الكثير من الاجتماعات، وبدأ حتى يحمل بعض الملفات المفروض انها تكون جدا سرية. هالملفات متاحة لفئة محددة من الناس، واستخدم المعلومات اللي موجودة بهالملفات وبالاجتماعات اللي حضرها والعلم اللي كان يقدر يجيبه قبل ما يستقيل. بصراحة شيء مرة مؤسف من أي موظف إنه يسوي مع شركته أمر زي كذا. نعم، يكون في تسريبات ما تسريبات، هذه طبيعي يصير في كثير من شركات العالم، أما إنه موظف عنية يحاول يتاجر بهالأمر أو إنه يساوم فيه عشان يكسب ود جهة إعلامية، أشوف الشيء مرة خاطئ. وما كسب بهالموضوع كله إلى الجهة الإعلامية اللي تم تسريب المعلومات لها، لأنها حصلت على معلومات صحفية ونشرتها. والموضوع ترى مرة شين لو فكرنا فيها من وجهة نظر أبل. موظف وقاعدين ونساندك ومعانا وشغال، تيجي تسوي فينا كذا، مرة مو حلوة. انتوا ايش رايكم؟ اعطوني رايكم في التعليقات. تليجرام قاعدة كمان تسوي خاصية زي كلوب هاوس، يعني بالفعل يعني حلقة عن حلقة واسبوع عن اسبوع قاعد اعرف انه كلوب هاوس واحد من اكثر التطبيقات اللي تم سرقتهم بسرعة جدا كبيرة. حتى ما تم سرقة الفكرة، ولكن تم تطبيق نفس اسلوب الفكرة اللي نفذوها كلوب هاوس. فتليجرام انضمت الى فيسبوك، انستغرام، تويتر، ايضا نتكلم على تيك توك، ونتكلم حتى على شاومي الماسنجر الخاص فيهم. الحين تليجرام خلاص كلهم عندهم نفس المحادثات الصوتية. وتليجرام تعلن عن باقة تحفيزية حاليا لصناع المحتوى على المنصة. شوف موضوع غريب عشان الناس ما تهرب منهم. فيعلنوا عن برنامج جديد يبدأ بتاريخ 31 مارس. هذا البرنامج من أهدافه الأساسية تحفيز صناع المحتوى على المنصة انهم يساندوا في صناعة محتوى، وهم بيكسبوا من المردود العائد المادي للدعايات وغيره من الأشياء المحفزة اللي كلوب هاوس بتقدمها لهم. يعني تعرفون معلش، تعرفوا لما تلاقوا في حفلة كبيرة صارت في الدور العاشر كذا، فجأة طلع دور جديد سكنوا في ناس، صار حفلة كبيرة وكل الناس حضرت إلا الناس السكان القدام. كل واحد بدأ يسوي حفلة ترحيبية ثانية في نفس الوقت، وكل واحد أحسن من الحفلة الأولى، كل واحد فيها أشياء مختلفة، وبدأوا الناس يروحوا. فصاحب الحفلة اللي في الدور العاشر يقول يا جماعة لحظة، خليكم بس خذوا فلوس. خليكم بس لا تروحوا من عندي. يعني الله يعين، يعني كلوب هاوس تحزن وضعها صار أكثر من أي شيء ثاني، وسبحان الله هذه التقنية. مع التسريبات اللي وضحت للبي 50 من هواوي، بان لنا حساسين كبار لنفس الكاميرات الخلفية، يمكن يكونوا حساسات السوني IMX 800. هالحساسات ما تم استخدامها بجوال إلى الحين بشكل رسمي من شركة هواوي، ويمكن البي 50 يكون أول جهاز يحصل عليها. بي 50 يجي بنسخة عادية ونسخة برو، والمفروض حتى في برو بلس، ولكن النسختين اللي تسربوا كانوا ال50 وال50 برو كلهم يحصلوا على نفس الحساسات الكبيرة للكاميرات الخلفية، وأيضا تصميم غريب تحس إنه لو الكاميرا بالعرض تحس إنه عيون كبار كذا رايقة. ولكن البي 50 هل بيجينا أو لا؟ المملكة العربية السعودية مع باقي دول العالم قد لا تحصل على جهاز البي 50، الجهاز اللي كان نقطة أساسية بداية كل سنة من شركة هواوي. مع هذا الجهاز يتم إعلان منافسة ضخمة لسامسونج لأبل وغيرها من الشركات، يتم إعلان نقدر نقول صفقات ناجحة وحملات إعلانية. البي 50 يواجه الكثير من الصدمات هذه السنة.
إذا ما جاء للمنطقة العربية للبي 50 بشكل رسمي، حكون متأكد بالفعل أن شركة هواوي بدأت ترقد شوي، بدأت تهتز من ناحية موقفها وإبقائها على حصة السوقية الخاصة فيها من السوق العربي. هواوي ما زالت مستحوذة وما زالت موجودة، أما البي 50 وجهاز أساسي ويستغنوا عنه بهالسهولة وما يجيبوه عندنا بنفس وقت الإطلاق العالمي، لا هواوي تأثرت بقوة إن صح الأمر. وبداية التأثير كلها كانت من الولايات المتحدة الأمريكية، وهواوي وZTE خاضوا المعمعة مع نفس الولايات المتحدة الأمريكية وما زالوا في هالأمر. ولكن الشاومي قدرت وضبطت أمورها في الولايات المتحدة الأمريكية، نفس البلاك ليست، القائمة السوداء اللي تم وضع شاومي عليها. الحين القرار في وضع الإيقاف، فيمكن الشاومي تكون أمورها مرة ممتازة وتستمر في أمريكا. ليش الشاومي يصير فيها كذا وتزبط أمورها مع المحامين اللي مرة ممتازين حقينها، وهواوي على قدرتها المالية ما قدرت تجيب نفس الشيء؟ هل بالفعل هواوي كان عندها مشكلة ولا شاومي ما عندها هالمشكلة؟ هل هي حرب اقتصادية أو في مصالح في النص ما بين الشاومي دون هواوي مع الولايات المتحدة الأمريكية؟ ما نعرف. ولكن الشاومي بالفعل بيّنت لنا أنه الحرب الاقتصادية الرقمية اللي الولايات المتحدة الأمريكية قاعدة تسويها على كثير من الشركات العالمية يمكن مو دائما حتضبط معاهم صح، ويمكن فيها استثناءات. بس ليش الشاومي بالتحديد؟ ننتظر ونشوف. الأخت الأكبر للهومباد ميني اللي هي الهومباد الأساسي واللي طلع من أكثر من سنة وما جانا بشكل رسمي، تم إيقافه بشكل رسمي مرة ثانية من شركة أبل. إيقاف هذا المنتج يعني إنه ما هو مرة ناجح أو ما لقى استحسان الناس، له ظروف جدا كثيرة، وسعره يمكن اللي كان مرة مرتفع وكويس. هذا أحد الأجهزة اللي أصلا ما جبتها وجربتها، فكويس على الأقل جاني بصمة أمل إنه في شيء قاعد أسويه صح لما ما سويت المراجعة على نفس الهومباد الأساسية. ولكن الميني جبناها تبنناها قاعدين نستخدمها، شيء مرة رايق بالقدرات حقتها. فالهومباد الأساسية تم إيقافها، والهومباد ميني ما زالت مستمرة في الوصول للمستخدمين فقط. متشوقين لمؤتمر أبل القادم والمتوقع يكون في نهاية شهر مارس من 23 مارس وفوق. هذا المؤتمر يمكن يجيب مع سماعاتهم الجديدة الإيربودز برو بنسختها الجديدة مع خصائص إضافية وتحسين من ناحية قدرة البطارية وأيضا من ناحية جودة الصوت. هل بالفعل بيكون المؤتمر ب 23؟ ما نعرف، ولكن موعودين إنه يكون في شيء جميل جدا من شركة أبل بالذات لما نتكلم على الإكسسوارات. أبل ما قاعدة تعطينا الوتيرة اللي توقعتها من بداية السنة. بالبداية كذا حسبت إن السنة تجي منتجات أبل ورا بعض، بس اللي صار أنه إلى الحين ما جاء أي مؤتمر، لا فبراير الحين إلى مارس وصلنا نصه ولا سمعنا عن أي مؤتمر. إن شاء الله وقت إذاعة الأخبار يكون أصلا في الخبر الأساسي موجود إنه نعم في شيء قوي جاي من أبل. ولكن الفكرة إنه في عندهم السماعات وعندهم الآيبادات بالمايكرو LEDs وعندهم أيضا تقنيات أخرى قاعدين ننتظرها زي الإير تاجز الخاصة بشركة أبل. كل هالمنتجات متى يتم إعلانها بشكل رسمي من أبل ما نعرف، ولكن نهاية شهر مارس إذا ما طلعت أبل بمنتجات جديدة، لا في إنه يا جماعة في إنه وأبل مقفلة معاها من مسألة التسريبات الكثيرة اللي هالآدمي قاعد يطلع تسريبات رايقة يسوي لنا جو ماني معها دائما، ولكن ننتظر إلى المصدر حقه يروح وبعدين يمكن تضبط أموره ما أدري. كل ما الموضوع يتأكد إنه الآيفونات الجاية تحصل على بصمة فعلية مدمجة في الشاشة. التقنية نضجت، انتشرت، جت بالأندرويد في الأجهزة البريميوم والأجهزة المتوسطة، بل إنه بعض أجهزة الانتري ليفل الأجهزة الاقتصادية الدخول صار فيها بصمة مدمجة في الشاشة ب 400 و500 و600. يعني إنه أبل إلى الحين ما وضعت البصمة وصايرين كل ما ننشغل وناخذ الجوال ونرفع الماسك لا الوضع صعب كذا. أيضا البصمة أثبتت جدارتها بأنها الحل الأمثل للخصوصية، خاصة لما يكون مدمجة بتقنيات العالية اللي تحطها الشركات من تشفير كود البصمة وينحط على نقدر نقول إنجن داخلي في الجهاز يكون هاردوير تشفيرها وليس فقط سوفتوير. موضوع جدا ممتاز ومهم. ليش أبل الحين ما حطتها على آيفوناتها ما ندري، ولكن أكثر التأكيدات تقول إنه الجيل الجاي من الآيفونات اللي بتعلن في شهر سبتمبر حسب التوقعات والرتم المعتاد هيكون فيه بصمة في الشاشة. فإن شاء الله يا رب الموضوع يتأكد وبالفعل نهاية السنة تجينا آيفونات ببصمة. أروح للخبر الأخير وأتكلم على اليابان، ويمكن الريادة الكبيرة اللي قدرت اليابان تبنيها لسنوات وسنوات في مجال السيارات، هالريادة ما عاد تستمر معاهم خاصة في مجال السيارات الكهربائية. شركات تصنيع السيارات اليابانية الكبيرة إلى الحين ما قاعد تعطي وتيرة وجدية عالية في صناعة السيارات الكهربائية وإعلانها.
بعض السيارات محدودة العدد يتم إعلانها زي تويوتا لما أعلنت عن أول سيارة كهربائية لهم في عام 2020. ما في خطوات ضخمة قاعدة تسويها الشركات العالمية في إيجاد هالسيارات بأثر ممتاز للمستخدمين، مو فقط إعلان الكونسبت، ما أتكلم إعلان الكونسبت، لا، سيارة موجودة للمستخدمين. فإذا هوندا، تويوتا، هالشركات اللي كانت رائدة في إعلان أنواع جديدة وتقنيات جديدة في السيارات، الحين قاعدين يلاقوا نفسهم مرة في نهاية الطابور. ومين اللي سابقهم الولايات المتحدة الأمريكية والصين وكوريا وأيضا أوروبا في كثير من السيارات الكهربائية. فتخيلوا لما نوصل لعام 2030 السنة اللي معاها كثير من الدول الأوروبية أعلنوا بشكل رسمي أنه لن يتم بيع سيارات البنزين البترول في دولهم بعام 2030 وفقط بيعتمدوا على الكهربائية. حيكون في مواجهة صعبة لإيجاد سيارات من تويوتا ومن شركات يابانية عريقة. تويوتا كانت محتلة مرتبة عالية في التقنيات، والحين ايش صار عليهم؟ طيب ليش ما يتبنوا؟ واضيفوا إلى ذلك اللي أنا استغربه أنه تويوتا أصلا لما زرت اليابان أكثر من مرة أشوف السيارات الهيدروجينية اللي عندهم في اليابان. عندهم محطات كثيرة هيدروجينية في اليابان، فعندهم مو فقط بطاريات وطاقة نظيفة، عندهم هيدروجينية. أتكلم على سيارات تنقط موية من قوة البيئة وحمايتها اللي موجودة فيها. والسيارات الهيدروجينية موجود فيديو لنفس السيارة في نفس القناة. فالفكرة أنه هم كانوا سباقين باستحداث التغيير، ولكن تطبيق التغيير خارج اليابان وإيجاده في إنتاجية عالية للمستخدمين حول العالم ما قدروا يضبطوها للحين. ايش اللي قاعد يصير في اليابان؟ هل قاعدة تكبر؟ هل قاعدة تصير قارة عجوز؟ ما أدري، ولكن شيء يخوف. ونعرف أن وتيرة التصنيع في الصين هي اللي قاعدة تكتسح أكثر الدول. الله يعين يا رب العالمين. وعسى حلقة جميلة كانت بالنسبة لكم، خفيفة على نصف الأسبوع ونهاية الحلقة. وكل حلقة يبي لكم أذكركم بحاجتين: في فيديوين سويته مهمة عن الواي فاي 6، واحد يشرح التقنية موجود في القناة، وفي فيديو ثاني يشرح جهازين من راوترات الواي فاي 6، واحد اقتصادي واحد عالي. جاي فيديو ثالث بإذن واحد أحد يشرح تقنيات المش اللي هي الشبكات الكبيرة المجموعة للواي فاي 6 للفلل والبيوت الضخمة. هذا لسه بيجي، فإذا أنتم لسه ما حددتوا وما عندكم هالاحتياج لا تستعجلوا، لا تشتروا راوتر. اوكي، اموركم طيبه وجاي فيديو كامل، فيمديكم تروحوا تشيكوا على الفيديوهات. وهنا اقول سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير باذن واحد احد.